طوالي. بص بقى ينفع كده ينفع. هو مش مهم، المهم ان انت مستعديه بالتصرف السليم. افصلي افصلي، شغلي. افصلي شغلي. على فكره ده الناس دي ممله جدا. مش مهم، مش الناس مهم. والشوارع العربيات. مش احنا اتفقنا ان احنا لما نلاقي حاجه نفصل؟ على فكره اللي بيضايقك انك انت معتمده ان هو بيفهم او هو بيفكر لا. او هو المفروض يعمل كذا. لا، ما تهتميش انت بكذا. بص المنظر، بص منظر الناس. هو منظره وحش، يعني هو غلط. هو غلط. بس انت المهم عندي انت اعتمدتي على نفسك وفصلتي العربيه، فهو ده الصح. ما يهمكيش حاجه ثانيه بقى. ده مشكله كبيره جدا. يلا شغلي على طول، يلا. اصبر بقى، احنا في حواليا. ماشي، سيبي الموتور. عليكم زي انا دخلت ان احنا صعبه. احنا طالعين طوالي طبعا. والله العظيم. مش احنا اتفقنا ان الاصل في الموضوع ان انا اسوق بطريقه طوالي مستقيمه؟ امال ليه حضرتك قررت انك تحودي من غير ما حد ما يعمل؟ اعرفش، قلت هطلع بحر، دي حاجه يعني. اوعى اوعى. حتى لو هو طلع بس تبعتي فرامل بقى. تفصلي برضه الموتور، صح كده؟ برافو عليك، ممتاز. سيبي الفرامل كده. خلينا في الجانب اليمين بعدين. افصلي الموتور. هتمشي في المية يا ماما كده. شغال. افصلي افصلي. خليكي فاصله الموتور كده عشان العربيه تهدي في الميه. شغلي. افصلي. شغلي. عرفتي بمشي العربيه بالراحه ازاي؟ عن طريق المشي المتقطع. المشي اللي هو المتقطع، ان انا افصل واشغل وافصل واشغل. هو ده المشي المتقطع. ما انا بفصل العربيه بتهدى. لما بلاقي العربيه هدت برجع اشغلها. مجرد ما العربيه تشتغل بروح جاي فاصلها. هو ده اللي يخليكي تطلعي الشارع معايا زي ما انت طالعه كده، وما يخليكيش تخافي. على طول بقى طولي ان شاء الله. طوالي كمان. بس حاولي تبعدي شويه السكه، يعني اطلع في نص السكه شويه. الامان بتاعك انك تطلعي في نص السكه، مش امان انك تيجي على جنب على كده. شغلي شغلي. خليني كمان بس. يا عم اصبر والنبي يا عم. العربيات ويس يا مامي يا مامي. وحد يطلع. انت يا ماما، انت يا جدعه، ماما، انت جدعه. شغلي تاني شغلي تاني. انت اللي جدعه. هي عادة، خليهم يطلعوا. ايه المشكله لو طلعوا تفصلي العربيه؟ بس كده. والله العظيم ثلاثه بتسوقي يعني الطريقه بتاعت رجلك في اللي انت شغاله بيها ديت بتاعت واحد بيسوق بقاله 10 سنين. لا والله. ولو انت ما كنتيش شغاله بالطريقه الكويسه ديت، والله ما كناش عرفنا نعدي الحته الصعبه اللي احنا عديناها دي. انت فهمتي الموضوع، عشان كده انا اطمنت لك خلاص. انا قلت لك هفهمك.